زين، انت بخلال هاي الفترة الطويلة اللي هو السنين، يعني من 2015 او 19؟ من 2019. من 2019، يعني صار له 5 سنين. اهلك ما انتبهوا عليك؟ لا، ما. اهلك ما تابعوك؟ اهلك ما فد يوم قالوا لك انت لا، كانوا وين طاب يتابعون. وين طالع؟ كانوا يتابعون وين طاب وين طالع ويدققون بهذا الشيء. زين. بس انا كنت رافض. شلون لعد كنت تدخل البيت؟ شلون تمارس حياتك الطبيعية؟ ما مبين، ما يعني ما انطيت كمشة على نفسي. يعني كنت يوميا تدخل البيت؟ كنت طبيعي. زين. على توقيتي وعندي وقت ادخل بيه. زين. ويعني ما انطيت لزمه على نفسي ابد، لحد ما انا بوقتها مال العطاء قلت لهم اريد اتعالج وهذا السبب، وانطيت الغراض لابوي، قلت له هذني. يعني هنا مو شرط اللي يتعاطى المخدرات يترك البيت، يتعاطى المخدرات يتعامل ويا اهله تعامل غير حسن، يعني انت كنت طبيعي وياهم. لا، هي ترجع على النوايا. زين. انا اليوم نيتي اقتل. يعني شلون عن نوايا مثلا؟ يعني اليوم الشخص كل من بباله. زين. هذا اللي بباله اليوم يبوق له دراجة، تعاطى كريستال، صارت عنده جرعة، راح باق الدراجة واجى. زين. اليوم بباله اقتل شخص، اقتل فلان، تعاطيت كريستال، صارت عندي جرعة، رحت قتلت شخص. الكريستال هو يعني بس شلون ما نقول دافع، يصير جرعة. زين، هسه انت تقول جرأة، بعد انت شنو كان ببالك؟ انا ما كانت ببالي النشوة. نشوة؟ اي، ببالي كان. يعني كنت انت تفكر فقط بنشوتك؟ اي، كنت افكر بس بالنشوة. ما عندك غير شيء؟ لا. بس انت تشوف هذا الموضوع صحيح؟ لا، غلط طبعا. انت تدري الهيروين قاتل؟ طبعا. يعني سرعته اي جرعة أخطر. غلط، اي جرعة غلط مكانه تقتله. شلون كنت تاخذها مثلا؟ جرعات، هي كانت تجيب لي اياها كاملة، دكتورة كانت تجيبها كامل وانا اتعاطى. زين، هو شنو، powder، سائل؟ لا، سائل. بس تقدر تشرح لنا يعني ولو؟ سائل هيك، ما انا ما شايفه كانه ما شلون يجيب شيشة او غير شيشة، لان هي تجيبها كامل. زين. يعني انا اجيبه مباشر، هي كامل. زين، انت ما فكرت في اليوم هذا اللي تاخذه مثلا سم؟ لا، ما كيميائية؟ فكرت، لا. ما فكرت؟ لا. بس كنت مفكر بنشوتك. ايه. زين، انت هاي الدكتورة اللي كانت تجيب، شنو الاسباب اللي تجيب لك؟ السبب الاول كنت اعطيهم مكان مواد كريستال. زين. والسبب الثاني انه كنت تجيب لها المواد الكريستال وهي بالمقابل تجيب لك هيروين. ايه. هم باعت لك؟ لا، انا ما بعت، انا بعت لها. انت بعت لها كريستال؟ اي، شلون ما نقول قلبتها. ليش؟ اليوم يقول لك السبع اتغدى بيه قبل ما يتعشى بيك. بس انت مو سبع. احنا شلون ما نقول كنا بعقل الجاهلية، هذا اللي يفكر بالادمان هذا عقل جاهل. بس انت خريج. صح خريج، بس ما قلت لك ماكو بشر ما يمر بغلط وماكو بشر معصوم. اليوم الكل تغلط، واكو غلط عن غلط يتعلم من الغلط. وانت تعلمت من غلطك ان شاء الله؟ انا ان شاء الله، الحمد لله والشكر، انا من هاي وانتهت، بعد كل شيء انتهى. هو احنا شو نريد؟ احنا نريد يعني انتم ان شاء الله تطلعون من هنا تمارس حياتك الطبيعية إن شاء الله. حالك حال اي انسان. ان شاء الله. ونشوفك بالشارع ونسلم عليك وتسلم علينا. ان شاء الله نشوف بالخير. ان شاء الله.